بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على القوم الضالين. أنا أبي أشهرك طالما أنك أنتي أن الشيطان لعب بعداد عمرك وتكلمتي عني وغلطتي علي. بس سمعي يا بنيتي، بما أنك أنت تحملين اسم ما هو لك وانتسبتي لي وافتخرتي فيه، والله هم ما يدرون عنك. لما تتكلمين عن حقوق الحيوان وتتكلمين إني شلون ذبحت البعارين والدياي، يعني تعتقدين تبيني مثلا أودي البعير أو الخروف مستشفى مبارك يخدرونه ويدلكونه ويستأذنونه ترى بنذبحك؟ هذا كله ما همني، لأن الظاهر أنتم عمركم ما ضحيتوا ولا تعرفون الأضاحي. لكن اللي لفت انتباهي كلمة أقتشة. ريلك ما كان يعرف يقتشة؟ إذا ما كان يعرف يقتشة أو طليقك ما يعرف يقتشة، ها شلون احنا نقتشه؟ رحم الله والديك، انت توك كتكوتة، لا تتدخلين في هذه الأمور. أنا محمد الجويهل.